بوتسن ينظف. نعم، بوتسن معناه ينظف. Ich putze mein Auto. أنا أنظف سيارتي. لم يقع تغيير لأن أوتو هو اسم محايد، نقول das Auto. Ich putze die Tasche. رأيناها سابقا في الفيديوهات السابقة. ما معنى دي تاشا؟ ما معناها؟ نعم، حقيبة. وبالتالي ich putze die Tasche. أنا أنظف الحقيبة، حقيبة صغيرة. Ich putze den Anzug. ماذا؟ أنا أنظف ماذا؟ دين. لماذا؟ لأن دير أنتسوك تحولت مباشرة من دير إلى دين. Ich putze den Anzug. أنا أنظف البدلة. فننتقل إلى المثال الموالي. waschen هو يغسل. Ich wasche das Kleid. أنا أغسل الفستان. das Kleid اسم محايد، لم يقع تغيير. Ich wasche meine Jacke. كذلك ياك هو اسم مؤنث، إذا لم يقع تغيير، ولكن في المثال الثالث نرى ich wasche meinen Pullover. إذا بولوفر هو اسم مذكر، وبالتالي ein تحولت مباشرة إلى einen. فننتقل مباشرة إلى المثال الآخر. لاحظوا معي، قلنا كيف أتيت بالترتيب. بوتسن ماذا؟ ينظف، حسن جدا. واشن ماذا؟ يغسل، حسن جدا. aufräumen ماذا؟ يرتب. وكذلك هذا الفعل يقسم. لاحظوا معي ich räume mein Schlafzimmer auf. تابعة إلى الفعل الرئيسي وهو aufräumen. إذا أخذنا auf وبكل بساطة وضعناها في آخر الجملة، ويجب ألا ننسى كتابتها. ich räume mein Schlafzimmer auf. أنا أرتب غرفتي. das Schlafzimmer اسم محايد، إذا لهذا لم يقع تغيير. ich räume ماذا؟ meine Wohnung auf. أنا أرتب منزلي. حسن جدا، لم يقع تغيير لأن دي فونن. في مثال ثالث هناك تغيير واضح. ich räume meinen ماذا؟ Schrank auf. حسنا. ولماذا؟ لأن der Schrank الخزانة هو اسم مذكر، تحولت إذن der إلى den، وإذا قلنا ein تتحول ein إلى einen، وبالتالي ich räume meinen Schrank auf. أنا أرتب خزانة ملابسي طبعا، ولا ننسى auf في آخر الجملة. فننتقل إلى المثال الموالي. nähen هو فعل يخيط، ونستعمله أيضا في حياتنا اليومية. ich nähe mein Kleid. أنا أخيط فستاني. إذا لم يقع تغيير لأن das Kleid هو ماذا؟ اسم محايد. تذكروا هذا الفعل جيدا لأننا نستعمله أكيد في حياتنا اليومية. nähen معناه يخيط. braten رأينا الفعل الأول يطبخ، والفعل الموالي أو الثاني هو يخبز، والآن نرى الفعل الثالث يقلي. تقصدت أصدقائي صديقاتي أن أرتب الأفعال كي يسهل عليكم الحفظ، وهذه أفعال نستعملها أين في المطبخ. حسن جدا. ich brate ein Fleisch. ماذا؟ أنا أقلي السمك. عفوا، أنا أقلي اللحم أو أنا أشوي اللحم. حسنا. ما فلايش؟ das Fleisch إذن اسم محايد لا يقع عليه تغيير. حسن جدا. ich brate ein Paprika. ich brate eine Paprika. أنا أقلي الفلفل. die Paprika إذن اسم مؤنث لا يقع عليه تغيير كذلك. فلننظر إلى المثال الثالث. ich brate einen Brokkoli. ich brate einen Brokkoli. نرى هناك تغيير أكيد. ولماذا؟ لأن der Brokkoli هو ماذا؟ حسن جدا، هو اسم مذكر. مباشرة
بكل بساطة دير تتحول إلى دين في الأداة المعرفة. إذا قلنا مثلا إيش بغات دين بروكولي، أو نقول إيش بغات أين بروكولي في الاسم الغير المعرف. أين تتحول إلى أينن. إذن في حالة الاسم مذكر تتحول أين إلى أينن، لأن بغاطن هو من أفعال الأكوزاتيف. حسن جدا. الفعل الموالي شنايدن. ما معنى شنايدن؟ بكل بساطة يقطع. يقطع، ونستعمله كثيرا مثلا في المطبخ. Ich schneide ein Brot. أنا أقطع الخبز. حسنا، ما لم يقع أي تغيير. لماذا؟ بكل بساطة das Brot اسم محايد. فننتقل إلى المثال الثاني. Ich schneide ماذا؟ eine Orange. كذلك لم يقع تغيير لأن أورانج اسم مؤنث. دي أورانج، ورأيناها كثيرا في الفيديوهات السابقة. انظروا جيدا. Ich schneide eine Käse. كيزة معناها الجبن. حسنا، كيزة معناها الجبن. إذن ich schneide einen Käse، أنا أقطع الجبنة، أو أنا أقطع الجبنة. حسنا، إذا قلت ich schneide den Käse، أنا أقطع الجبنة بالألف واللام. وإذا قلت ich schneide einen Käse، أنا أقطع جبنة بدون ألف واللام. سهلة أيضا. حسنا، der Käse اسم مذكر، ein Käse اسم مذكر. مباشرة ein تتحول إلى einen، لأن schneiden من الأفعال التي تصنع الأكوزاتيف. احفظوه جيدا، نستعمله كثيرا في حياتنا اليومية. Ich schneide. فلننتقل إلى المثال الموالي. Ich backe ein Brot. باكن هو فعل من الأكوزاتيف ومعناه يخبز. حسنا، Ich backe ein Brot، أنا أخبز خبزة واحدة. إذن ما نوعها؟ das Brot هو اسم محايد، والاسم المحايد في أفعال الأكوزاتيف لا يقع عليه تغيير، وبالتالي ich backe ein Brot دون أي تغيير. وجمع خبزة هو نضيف إليه ich backe Brot. إذن جمع خبزة بالنسبة للألمانية نضيف إلى برود حرف أ أو إي كيفما شئتم، ونقول ich backe ماذا؟ Brot. وبالتالي تصبح في حالة الجمع. فلننتقل إلى الفعل الثالث. الفعل الأول كوخن. كوخن معناه يطبخ. إذن هو ينتمي إلى الأكوزاتيف، من أفعال التي تصنع الأكوزاتيف. فلنرى المثال الأول. Ich koche den Fisch. حسنا، نرى تحت der Fisch. إذن نستنتج بأن فيش هو معناه سمك. der Fisch إذن السمك هو اسم مذكر، لأن نعرفه بدير. وبما أن كوخ هو فعل يصنع الأكوزاتيف، مباشرة نفهم بأن دير تتحول إلى دين في حالة المعرفة. Ich koche den Fisch. أنا أطبخ سمكة. فيش معناها واحدة، سمكة كبيرة مثلا. ولكن تقصدت في الخانة الثانية من الجدول أن أأتي بالجمع. Ich koche Fisch، ولكن انتبهوا، فيش التي بالأزرق، باللون الأزرق، ماذا في آخر الكلمة أو الاسم؟ حرف أ، بمعنى لدينا ich koche ماذا؟ أنا أطبخ أسماك. وبالتالي لا داعي بأن نضيف إليها لا دن ولا أينن، لأن فيش هو جمع. فلننتقل إلى المثال الثاني.